السلام عليكم. سامسونج لسه منزله الاي 16 جديد في السوق. السنه اللي فاتت الجالاكسي اي 15 كان الموبايل الاكثر مبيعا، الموبايل اللي عامل اكتر ضجه في سلسله الاي، وده ببساطه لانه كان عامل نقله كبيره جدا عن الجيل اللي قبله، ونقله كبيره في الفئه السعريه بتاعته عامه، وكان تقريبا اغلب السنه بيتفوق على اغلب المنافسين اللي في الفئه السعريه بتاعته. فهل يا ترى الجالاكسي اي 16 هيعمل نفس الضجه؟ هل هيعمل نفس النقله ولا هو مجرد تحديث بسيط؟ وهل لو هو تحديث بسيط هيكون موبايل منافس ولا لا؟ الفيديو ده بعد استخدام يوم واحد للموبايل، فيعتبر نظره اوليه للموبايل. هكلمكم عن ايه الجديد في الموبايل، ايه اللي اختلف عن الجيل اللي فات، ملاحظاتي المبدئيه عن الموبايل. في حاجات لسه ما اقدرش احكم عليها دلوقتي، لكن هستنى تعليقاتكم واسئلتكم عشان ارد عليها بشكل مفصل في الفيديو المراجعه ان شاء الله. ما تنساش تعمل لايك للفيديو عشان نوصل لاكبر عدد من الناس. وطبعا لو عاوز تشتري الموبايل ده هتلاقيه في كل فروع محلات الباشا، تفاصيل اكتر هتلاقيها تحت في الديسكربشن. ويلا بينا نبدا الفيديو. واول تغيير ملحوظ في الجالاكسي اي 16 هو التصميم. صحيح ان التصميم لسه بنفس الشكل بتاع السنه اللي فاتت، واللي هو نفس شكل موبايلات سامسونج كلها تقريبا من اكبرها لاصغرها اخر سنتين، وما بقتش تقدر تفرق ما بينهم. لكن الاختلاف عن السنه اللي فاتت ان الظهر هنا مصنفر مطفي، مش بلاستيك لامع، وده مدي الموبايل شكل وماسكه افخم. هو صحيح لسه بلاستيكي بالكامل بس شكله احسن. والموبايل هنا كمان انحف 7.9 ملم مقابل 8.4 ملم السنه اللي فاتت. الموبايل كمان بقى مقاوم لقطرات الماء والغبار بمعيار IP54. اما تاني تغيير ملحوظ في الموبايل فهو في الشاشه. هي نفس المواصفات تقريبا، يعني احنا قدام شاشه فول اتش دي سوبر اموليد 90 هرتز، الوانها حلوه، شاشه سطوعها بيوصل لحد 800 نتس، سطوع تلقائي تحت اشعه الشمس المباشره، وبالتالي مريحه تحت اشعه الشمس المباشره. لكن الاختلاف هنا انها اكبر، 6.7 بوصة مقابل 6.5 بوصة السنة اللي فاتت. وشكل النوتش صحيح لسه مش ثقب كاميرا، بس بقى شكله على حرف يو مختلف شوية عن السنة اللي فاتت، ولسه برضه في حواف كبيرة شوية اسفل الموبايل. اما التالت تغيير حصل فهو في الصوتيات. صحيح الموبايل لسه بيجي بسماعه واحده بس اسفل الموبايل، لكن صوتها جيد العلو جيد النقاء، وكمان الموبايل بيدعم تقنيه دولبي اتموس، وصوت سماعه المكالمات ممتاز، وصوت المايك ممتاز، وموتور الفايبريشن ضعيف. لكن التغيير اللي حصل عن السنه اللي فاتت هو انه للاسف منفذ 3.5 مللي سامسونج شالته، وبالتالي بالتبعيه ما بقاش فيه دعم الراديو في الموبايل. لكن لسه عندنا تطبيق سامسونج الخاص بالمكالمات، وبالتالي دعم تسجيل مكالمات. لكن خلي بالك ما تسجلش مكالمات من غير علم الطرف الاخر، عشان ده يعتبر نوع من انواع خيانه المجالس. ولسه في مستشعر تقارب مش حقيقي، مستشعر افتراضي، ومحتاج وقت اطول شويه عشان اقدر احكم عليه. ان شاء الله هحكم عليه في المراجعه الكامله. هنا في منفذ شرائح حاجين، يعني شريحتين او شريحه وميموري، والشريحتين هنا بيدعموا ال 4G، ومفيش دعم طبعا لاي سيم، وبرضه الشبكه محتاجه وقت اكبر عشان اقدر احكم عليها. اما البطاريه فهي بالظبط زي السنه اللي فاتت 5000 ملي امبير. طبعا عشان اقدر احكم على البطاريه بشكل نهائي محتاج وقت اطول، لكن تجربتي المبدئيه كده يبدو ان الموبايل يقدر يقعد معاك حوالي 6 ل 7 ساعات سكرين اون تايم، استخدام متوسط الى خفيف، وبالتالي دي بطاريه جيده. وطبعا نفس الشاحن ال 25 واط اللي مش موجود في العلبه، لازم تشتريه انت بشكل منفصل. وعشان كده هتلاقيني تحت في الديسكربشن سايب لك فيديو لشاحن اللي انا بستخدمه شخصيا، شاحن سعره حنين ولطيف جدا وبيدعم شحن سامسونج. اما الكاميرا فهي بالظبط نفس السيت اب السنه اللي فاتت، كاميرا اساسيه بمستشعر من سامسونج اسمه الجي ان 1 50 ميجا بكسل، والكاميرا الثانيه بزاويه واسعه 5 ميجا بكسل، وكاميرا ماكرو، وكاميرا سيلفي 13 ميجا بكسل، وبتصور فيديو 1080 بي. وتجربتي المبدئيه مع صور الموبايل ده انها صور جيده، تديك الوان شكلها حلو، لكن بالتفاصيل مش عاليه قوي، دايناميك رينج مش عالي قوي، نقاء مش عالي قوي، صور الاشخاص ما بتديش صور مبهره قوي، عاوزه ظروف مثاليه عشان تطلع لك صوره اشخاص جيده. اما السيلفي فهي تقضي الغرض، محتاجه ظروف مثاليه عشان تديك صور حلوه. اما التصوير الليلي فهو جيد مقبول. لكن لاحظت حاجه مهمه هنا، مش عارف دي عشان النسخه ال 4 جيجا ولا دي موجوده في كل النسخ، وهي انه في لاج ملحوظ في تطبيق الكاميرا، واللاج ده بيخليك ان انت لما تيجي تدوس وتصور التصوير يتاخر شويه، وده بيأثر في ان انت بتلاقي الصور مهزوزه، او لو في عنصر اتحرك في الصوره ما بيظهرش بشكل ثابت، وده بيأثر اكتر في التصوير الليلي. وبتلاحظ التصوير الليلي دايما لو في حد اتحرك الدنيا مش مظبوطه. اما الاداء فدي حاجه اتحسنت عن السنه اللي فاتت. صحيح هو نفس الهاردوير، يعني احنا معانا هنا معالج الهيليو جي 99، يعتبر المعالج الاقوى في الفئه السعريه دي في السوق المصري. النسخه اللي معايا هنا هي النسخه الاقل اللي هي 4 128، في نسخه ثانيه 6 128، ونسخه 8 256، ونوع الذاكره هنا هو يو اف اس 2.2. ودي حاجه لطيفه جدا ان انا المره دي معايا النسخه الاقل عشان اقدر احكم على اداء النسخه الاقل. ولو تفتكروا السنه اللي فاتت كانت نقطه تعليق القويه على الموبايل
انه اداؤه ما كانش قوي، اداؤه ما كانش سلس، في عدم توافق، في عدم سلاسه. والوضع هنا انا ملاحظ ان هو متحسن جامد. انا معايا النسخه الاقل زي ما قلت لك، ومع ذلك حاسس ان اداء الموبايل جيد. ما تاخدش الكلمه مني وتفتكر ان هو اداء خارق. خد بالك 4 جيجا رام في 2025 خلاص بقت قليله جدا. على الاقل انت محتاج في اندرويد 6 جيجا رام عشان تأدي اداء كويس. لكن مع ذلك ال 4 جيجا رام هنا كانت مدياني اداء جيد، اللي هو انا لو هستخدم الموبايل بشكل خفيف او متوسط هبقى مستريح جدا. صحيح في تطبيقات هتلاقيها بتفتح ببطء شويه، صحيح هتلاقي تطبيقات بتقفل في الخلفيه كتير، يعني لو قعدت تتنقل ما بين التطبيقات هتلاقي التطبيق بيفتح من الاول تاني. لكن في المجمل كنت مستريح، وبالتالي اتوقع ان النسخ الاعلى تكون ادائها احسن من كده بكتير، لانه اداء ال 4 جيجا رام مقبول ومرضي بالنسبه لي. وبناء على تجربه العاب كده خفيفه، لعبت جيم كول اوف ديوتي كانت بتلعب بشكل جيد جدا، الاعدادات كانت ميديوم هاي. اما التغيير الاكبر فهو في السوفت وير. لا ما غيروش الوان يو اي ولا حاجه، لكن خلوا فيه مده تحديثات اطول. الموبايل اللي فات كان بيدعم 4 تحديثات او 4 سنين من التحديثات الكبيره، المره دي 6 سنين من التحديثات الكبيره، اللي هو اصلا 4 سنين كانت كتير جدا واطول من اي منافس. ف6 سنين دي غالبا انت هتغير الموبايل قبل ما تحديثاته تخلص. الموبايل بيجي من علبه باندرويد 14 واجهه وان يو اي 6.1، واجهه شبه كامله. الحاجات اللي ناقصه فيها حاجات بسيطه، يعني هنا في مميزات نوكس للامان، وبالتالي في مجلد امن، وفي نسختين من نفس التطبيق، وفي مساحه العاب، وتقدر تنزل اضافات جود لوك. لو ما لقيتهاش على الجالكسي ستور فنزل تطبيق فاين لوك من البلاي ستور. الحاجه الغايبه هنا هي الاولويز اون ديسبلاي، وطبعا مميزات الذكاء الاصطناعي مش موجوده هنا، ومميزات المتقدمه شويه في التعديل على الصور من المعرض، زي مثلا ان انت تفصل الخلفيه عن الشخص اللي قدامك، او ان انت تشيل عنصر من الصوره. الكلام ده كله مش موجود. لسه سامسونج شايلاه للفئات الاعلى. الموبايل هنا بيدعم مستشعرات التسارع، البوصله، التقارب اللي هو الافتراضي، لكن مش بيدعم جيروسكوب. بيدعم NFC، وفي بصمه جانبيه شغاله بدقه وسرعه جيدين جدا، وفي GPS لسه ما جربتوش. وعلبه الموبايل للاسف بيجي فيها الموبايل وكابل شحن بس، وبالتالي محتاج تشتري شاحن وسكرين بروتكتور وجراب للموبايل، وده هيكلفك على الاقل 500 جنيه. وبالتالي خلاصه التجربه المبدئيه كده، اللي هو انا لسه بستخدم الموبايل اول يوم، لكن ملاحظ انه مشاكل السنه اللي فاتت اتحلت. يعني مشكله الاداء اللي كانت معايا السنه اللي فاتت لا الى حد كبير اتحلت هنا. مشكله اللمس او الجوست تاتش اللي الناس كانت بتشتكي منها ما حصلتش معايا في الموبايل ده. نقدر نقول ان الموبايل ده قدم تحسينات بسيطه جدا عن الموبايل كان اصلا قوي السنه اللي فاتت ومن اقوى المنافسين في فئته السعريه. سعر الموبايل ده السنه دي النسخه ال 428 بحوالي 7250، هنزود عليهم 500 جنيه هيبقى حوالي 7700. اما النسخه ال 628 بحوالي 7700 هتزود عليهم ال 500 جنيه عشان يبقوا حوالي 8200. اما النسخه ال 8256 فهي غاليه شويه بالتسعة ونص، وبالتالي لما تزود ال 500 جنيه هتقفل ال 10000. وده بالتاكيد بيخلي النسخه الاعلى دي يعني غاليه شويه، لان انت كده حطيت نفسك في منافسه مع الجالاكسي اي 25 وموبايلات اعلى. فيعني لا ينصح بال 8256 دي. النسخه ال 628 هي النسخه الافضل ان انت تروح تشتريها. طبعا لو الميزانيه ما تسمحش فخلاص روح للنسخه ال 428، لكن زي ما قلت لك هي نسخه للاستخدام الخفيف والمتوسط. وطبعا الاسعار دي بتتوقع ان انت تلاقيها نزلت شويه بعد ما الموبايل ينتشر في السوق، زي ما حصل مع الاي 15 هتلاقيه نزل حوالي 500 ل 1000 جنيه بعد شهرين 3. وبالتالي لما ده يحصل هيبقى سعر الموبايل خرافي الحقيقه. لكن خلينا نحكم عليه حاليا. وابرز منافس قدامه من شاومي هو الريدمي نوت 13. سعر النسخه 628 من الريدمي نوت 13 هو 7850، وبالتالي ارخص شويه من هنا. والريدمي نوت 13 بيقدم لك سماعه ستيريو، كاميرا خلفيه احسن، شاحن اسرع شويه، شاشه جميله جدا بحواف قليله جدا وسطوع اعلى وتردد اعلى. المعالج هو السناب دراجون 685. نظريا على الورق هو اقل شويه من الجي 99، لكن هما الاثنين في مستوى بعض يعني مش بعيد عن بعض. وفي تجربتي النوت كان سلس جدا. الاي 16 نقطه تفوقه الوحيده والقويه هي الواجهه وتحديثاتها الطويله، ولكن في وجهه نظري التوليفه دي بترجح كفه النوت 13. وان كان الاي 16 موبايل ممتاز ومنافس قوي، لكن حاسس النوت 13 خيار احسن شويه. ولو مش حابب الموبايلين دول ففي منافس كمان هو الفيفو واي 28. بيقدم توليفه حلوه. الميزه الاساسيه بتاعته هي البطاريه العملاقه 6000 ملي امبير مع شاحن سريع 44 واط وسماعه ستيريو، لكن بشاشه IPS ومعالج جي 85 اقل شويه. فهو بالتالي خيار الثالث لو مش عاجبك خيارات سامسونج وشاومي. في منافس كمان من اونر وهو الاونر اكس 7 سي، موبايل بيديك توليفه برضو لطيفه جدا، بيديك نفس السناب دراجون 685 اللي في شاومي، بيديك سماعه ستيريو، بيديك نفس البطاريه العملاقه اللي موجوده في الفيفو 6000 ملي امبير، كان بشاحن مش سريع زي الفيفو. هو 35 واط لسه اسرع من شاومي وسامسونج لكن مش بسرعه الفيفو. لكن الشاشه برضو IPS زي الفيفو، وبالتالي احطه خيار برضو منافس للفيفو. اللي هو انت لو مش عاجبك شاومي وسامسونج روح لفيفو او اونر، بالذات ان الاونر اكس 7 سي سعر النسخه ال 8256 7000 ونص، فسعر ممتاز.
ريلمي عندها السي 67 واوبو عندها الاي 60، لكن في وجهه نظري هم اقل شويه من المنافسين دول. موبايلات لسه مش وحشه، موبايلات جيده جدا، لكن خيارات اخيره لو انا برشح هبقى احطهم في الاخر. مش هتندم لو اشتريتهم، لكن اللي انا قلتهم خيارات افضل. وبس كده، هستنى تعليقاتكم ولايكاتكم، واتمنى كنت ساعدتك تختار. سلام.